طلب العلم درجات، أعلاها وأوجبها أن يتعلم المسلم ما لا يسعه جهله من دينه، وهو ما كان تعلمه أمرا ضروريا لكل مسلم، به يعرف عقيدته ويقيم عبادته وتحسن أخلاقه وتصح معاملاته. ما لا يسع المسلم جهله. سلسلة حلقات بتقنية الموشن جرافيك تقدمها مبدعون. تابعونا عبر قناتنا باليوتيوب، ولا تنسوا تفعيل الإشعارات ليصلكم كل جديد. مبدعون، نبدع لنترك أثرا.